كريستيانو رونالدو لعب اكثر من 1250 ماتش في ال carrière ديالو، ولكن كلشي بدا من ماتش واحد. كان الصيف ديال 2003، سبورتينغ وكريستيانو كانوا لاعبين match amical ضد مانشستر يونايتد. اللعابه ديال مانشستر كان كيبان لهم بحال اي ماتش عادي، ولكن كلشي عارف داك الماتش كيفاش سالا. كريستيانو كانت خاصها غير 90 دقيقة ومن بعد ايام حياته تبدلات. القصات بحال هادو كيحمسوا كلشي وكيخليو بنادم يعاود ياخد الثقة في راسو. كلشي خصو يتيق بهذيك اللحظة ديالو، ما غاديش تعرف امتى غتجيك ولا فين غتجيك، ولكن لحظة وحده تقدر تبدل لك حياتك. بعض المرات كتولي تقول راسك هاد اللحظة ما عمرها غتجيك، هنا فين خصك تمشي تقلب عليها راسك. تقدر تكون اللحظة ديالك ماشي قدام 90,000 واحد ولا ضد مانشستر يونايتد، تقدر تكون غير في الدرب ديالك فين حتى واحد ما كيتفرج فيك. ولكن الا بقيتي كتواجهها وكتحاول عاوتاني وعاوتاني، داك النهار غادي يجي وغادي تجي ديك الدقيقة 90 ديالك، ال moment اللي غادي يبدل لك حياتك، ماشي بالزهر ولكن حيت استحقتيها.